ولد بيا مدرسه تداوم؟ شو اسمها المدرسة؟ 15 شعبان. واكو بعد دوام مال المدرسة؟ اي هاي المحمدية جيدة. شلون تداومون انتم بهاي المدرسة؟ ها؟ مين تشربون الماء؟ وهذا البزل شلون تروحون ترجعون هذا الشارع العام؟ تعبرون هيك بالسيارة. ستوتات تروحون؟ وين بيتكم انت؟ على شارع احمد الوالي؟ زين هذا الشارع مو خطر، شلون تروح وتجي؟ حتى لو هذا طريق خطر سريع هذا شلون؟ ها؟ زين المي شلون تشربون؟ مغاسل عندكم ما عندكم؟ وين المغاسل؟ ما شفت مغاسل عندكم. زين هنا شلون بالحار شلون تطلعون؟ الشمس حارة شلون تروحون؟ الله كريم. مو؟ تبي اصف؟ ثالث؟ بين شاطر. الله كريم. خطيه العراقيين مو؟ ها؟